اللقاء السابق إلى تحديد معنى الحمد، وبينا أنه انفعال النفس بكل ملكاتها للمنعم بجلائل النعم. وقلنا إن الحق سبحانه وتعالى من رحمته أن وضع لنفسه صيغة الحمد له حتى يستوي في ذلك القادر على البيان والعاجز عن الأداء. وقلنا إن حيثيات الحمد بدأت الحمد لله، وقلنا أن هذا اللفظ معناه أنه علم على واجب الوجود المتصف بكل صفات الكمال التي أدتها الأسماء الحسنى فيما سمح لنا أن نعرفه من أسماء. ولذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا حين يسأل الله بكل اسم هو له سمى به نفسه أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. ومما يدل على أن الكمالات في اسم الذات لا تتناهى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين عرض المقام المحمود في الآخرة والشفاعة العظمى لأمته قال: فألهمني ربي محامد، يعني شيء جديد لم أكن أعرفه من قبل، لأن كمالات الحق لا تتناهى، وإنما هو يعطينا بالقدر الذي يعلم أنه يؤدي عندنا مهمة تكاليف الحياة، وسنعرف له من الكمالات ما لا ينتهي يوم نلقاه إن شاء الله. حين يستهل الحمد بحمد الله، وكلمة الله تعني المعبود، والمعبود بحق، وما دامت كلمة الله تعني المعبود والمعبود بحق فالعبادة لا بد أن تكون بتكليف، والتكليف إنما جاء ليضيق حركة الاختيار في الإنسان، افعل هذا ولا تفعل هذا. فكان المقتضى أن يكون الحمد أولا للربوبية المنعمة بإيجادنا من عدم وبإمدادنا من عدم، لكن أن تستهل بالله المعبود والعبادة تقتضي تقييدا للحركة بفعل ولا تفعل، فكأنه يقول لو تنبه العاقل لعلم أن الذي يستحق الحمد أولا هو الله المعبود المكلف، لأن المتفضل قد يكون محمودا عند الناس، ولكن المكلف يكون شق على الناس. ولكن لو علم الناس قيمة التكليف في الحياة لحمدوا الله على أنه كلفهم بفعل ولا تفعل، لأنه ضمن بذلك عدم تصادم حركة الحياة. وحين يحمي حركة الحياة من التصادم يكون العالم في استقرار وفي أمان، حركته متساندة لا متعاندة. إذن فالنعمة الأولى هي أنه معبود ومكلف، وبعد ذلك جاءت المسألة المادية الأخيرة في رب العالمين، خلق من عدم وإمداد من عدم. الحيثية الأولى الله، الحيثية الثانية أنه رب العالمين. وقلنا كلمة رب العالمين تطمين لخلقه على أن عالما من العوالم الخادمة له لن يتخلى عن هذه الخدمة، لأنه لا يتلقى الأمر إلا من إله واحد، فليس هناك إله واحد يجعل أي عالم من العوالم يتمرد على المقدوم من الإنسان،
فتطمين الناس قال أنا رب العالمين. ولذلك يصور لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن العالم الذي في خدمته بحكم القهر وبحكم التسخير من المتفضل قد يضيق ذرعا بتصرفي عليه، يضيق ذرعا حين يراني عاصيا لربي، فينبو بي كل شيء حولي، لأن كل شيء حولي مستقيم على منهج الله قهرا. فيرى الإنسان الذي هو في خدمته عاصيا، هذا هو عدم الانسجام بين الكون وبين الإنسان. ولذلك يصور لنا الرسول صلى الله عليه وسلم هذا الأمر تصويرا يحدد معنى رحمة الخالق التي تطفئ حنق المخلوق. مخلوقات من السماء والأرض والجبال والبحار، يعرض الرسول أن قالت الأرض يا ربي ائذن لي أن أخسف بابن آدم، فقد طعم خيرك ومنع شكرك، إذن الأرض نبت به. وقالت السماء يا ربي ائذن لي أن أسقط كسفا على ابن آدم، فقد طعم خيرك ومنع شكرك. وقالت الجبال يا ربي ائذن لي أن أخر على ابن آدم، فقد طعم خيرك ومنع شكرك. قالت البحار يا ربي ائذن لي أن أغرق ابن آدم، فقد طعم خيرك ومنع شكرك. إذن فالعوالم اللي في خدمتي ضجت من أن هي في خدمتي، وتعلم جيدا من سخرها لهذه الخدمة، ومع ذلك تراني أنا المخدوم بحسن. فيقول الحق، انظروا إلى كلمة بقى عشان نعرف الرحمن والرحيم، فيقول لو خلقتموه لرحمتموه، دعوني وعبادي فإن تابوا إلي فأنا حبيبهم وإن لم يتوبوا فأنا طبيبهم. تلك تجليات صفة الرحمن وتجليات صفة الرحيم، وكيف ضمنت لنا بقاء العالمين في خدمتنا مع معصيتنا لمين؟ مع معصيتنا لمن سخرها لخدمتنا. ولذلك أنا قلت مرة في بعض اللقاءات إن ظنون الناس وعقولهم لا تتسع إلى إدراكات العالم الجمادي والعالم النباتي والعالم الحيواني، هي إدراكات تستطيع أن تتفاهم مع خالقها. هي ما أقدرش أنا أتفاهم وياه، إنما خالقها يتفاهم وياه، بدليل أنه في الخلق الأول قالتا أتينا طائعين، ونسب لها إيه؟ نسب لها قولا، قالتا ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض، قال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها، قالتا أتينا طائعين. وهل يقال لشيء أو يقول شيء إلا إن فهم عن القائل وعن المقول له؟ بس احنا ظنوننا ما بتتسعش، بدليل أن الله حينما أخبرنا أنه علم سليمان منطق الطير، علم سليمان أنه فهم عن النملة، وفهمنا أن الجبال يسبحن مع داود. إذن علمنا أنها عوالم لها إدراكات مناسبة لها، الإدراكات اللي مناسبة لها تخليها تنفعل. بل قلنا إن فيه ترقي بأن يجعل لهذه الجمادات عواطف. العواطف دي المشهور انها عند الإنسان بس، إنما لما نيجي نتكلم ربنا عن القوم فرعون يقول إيه؟ أخرجناهم من جنات إيه؟ وعيون وزروع وما إيه؟ مقام كريم ونعمة كانوا فيها فما بكت عليهم السماوات والأرض. الله، كأن السماوات والأرض لها بكاء. من يقول هذا؟ نعم لها بكاء، بكت السماوات والأرض، ما بكتش عليهم. إذن فهي تبكي على من؟ لو أنها لا تبكي على أحد ما كانش فيه خصوصية،
إنما فما بكت عليهم السماوات والأرض يدل على أن السماوات والأرض تبكي على حد. نعم، تبكي على العبد الذي انفعل بالتكليف انفعالها بطاعة التسخير فلم يعص الله سبحانه وتعالى، لأن ده هو الإنسان اللي بقى منسجم وياه. فإذا ما كان هناك مكان يرى الإنسان مصلي وطائع ولم يشهد عليه معصية، يقول لك ده زي في الطاعة طوال ده، يوم لما يفرقوا هذا الإنسان المنسجم معاه يوم يزعل ولا ما يزعلش. ولذلك سيدنا علي قال إذا مات المؤمن بكى عليه موضعان، موضع في الأرض وموضع في السماء. أما موضعه في الأرض فموضع مصلاه، المكان اللي بيسعد كده وهو بيصلي فيه كده، وساعة المكان ما يسمع الصلاة ويشوف واحد مصلي كده يبقى منسجم وذلك الإنسان لأنه يعتبر صديق له وياه. إذا لما يشوف إنسان بيعمل منكر يبقى المكان عمال يلعن فيه، طائع زيه يبقى منسجم وياه. هذا موضعه في الأرض وموضعه من السماء. بيبكي من إيه الموضع؟ المصعد عمله الطيب. إذن فدي لها إيه؟ انفعالات. فإذا قالت الأرض كذا وقالت، هي قالت لي ولا قالت لمن خلقها؟ لمن خلقها. لا يعز على من خلقها أن يتفاهم معها وتتفاهم إيه؟ معه، لأن الأشياء في التكوين منفعلة للخالق، فهو حين يخاطبها. أنت إذا نظرت كده إلى القرآن تشوف إيه؟ إنما أمره إذا أراد شيئا، شوف أن يقول له. طب ده قبل أن يكون بقت كلمة له موجودة، ده بيقول له يقول له وبعدين جت كن بعدها. هو لا يأتي إلا بعد كن، فكيف يقول له قبل أن تأتي كن؟ إذن فكل شيء في الوجود منفعل لخالقه. أن يقول له له كن، أمال بيقول لمين؟ طب ما قبل ما يقول كن ما كانش موجود، لم يكن موجودا قبل قوله كن، فكيف يقول له؟ يقول له، يبقى ده مستحضر عنده، المكت موجود، يقول له ابرز بس. ولذلك لما سئل ما شغل ربك الآن قال له أمور يبديها ولا يبتديها. يبديها، في فرق بين أن ذا يبدي مش يبتدي، فكأن حينما يقول له كن فيكون هو بدأها، إنما كن دي يبديها يظهرها للناس، إنما المسائل كلها مفروغ إيه؟ مفروغ منها. إما كيف نفسر قول الرسول صلى الله عليه وسلم إن الجنة عرضت علي ولو شئت أن آتيكم بقطاف منها لفعلت. لو شئت أن آتيكم بقطاف منها يدل على أنها حقيقة واقعة، مسألة واضحة. إذن فقول الله إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له، فكأن الشيء في العلم الأزلي موجود، ولكن الإبداع هو اللي ناقص.